هاو الزوالي يخدم في الارض، ها هادو كاع الزوالي يبيعوا حراقة. هاو الرخام تاع الجزائر، ها حنا دينا غير الاعلام والكلمة تحيا تحيا الوطن. هذا واش دينا هنا؟ دينا منه والو هذاك الوطن هنا. ربي يجيب لي فيها الخير. dédicace ليك عند سلطان الفقراء، مفتوح ان شاء الله يا اخو، شهر مربوحه ان شاء الله عليك وعلى كاع اللي يشوفوا les fans تاعك يستافدوا منها ان شاء الله. ان شاء الله تكون فيها افاده، ان شاء الله يسمعونا يسمعوا لي يسمعوا لهضرتي، parce que انا ما نكذبش العزيز. ربي يجيب لي فيها الخير. Faccio vedere perché poi mangio io. ربي يحفظك الراجل الزين، الله اللي فيه روح بزاف بزاف بزاف. قل لي جانا جايين يديروا métier شباب، ما يجوش باش يجوا هكذا برك خلاص عليهم هكذا. دوك شوية يجوا الدولة يهربوا تقليعة، يجريو نجري معيشة ماشي مهنية. ها واحد يبيع الدخان شراب، كاش كيما حرفة، plombier، électricien، plâtrier، peintre، décoration. ايوا ان شاء الله يوصل لهم. ما تجوش باش تجوا خوتي، والله غير ما تجوش باش تجوا. ربي يجيب لكم، اسمعوا خوكم ناصر، قولوا الراي واش يقول. ربي يجيب الخير. السلام عليكم.